السلام عليكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو راح نهضروا على افضل طريقه باش تشري compte تاع شاهد باش تتفرج اما في التلفزيون ولا بلاي ستيشن ولا في التليفون ولا في ال PC ولا في اي بلاصة، يعني تقدر يعني تشوف فيها او تدخل فيها متصفح باش تشوف هذا شاهد، باش تشري اشتراك شهري ولا سنوي ولا 6 شهور كيما تحب. على بالنا بلي الاسعار تاع الاشتراك الشهر واحد يعني غالية بزاف في فيسبوك وفي وادي الناس، قادر تلحق حتى 300 الف، وهذه يعني اصلا السعر الرسمي راهو ب 200 الف، يعني هما يدوا السعر الرسمي ويزيدوا عليه هذيك ال 100 الف يعني تاع الفايدة ويبيعوها لك، وفي النهاية الخاسر الأكبر هو اللي راح يشري. واش هو الحل في هذه الحالة؟ أول شيء نستعرضوا عليكم شوية les comptes، ال compte هذا تاع شاهد. في أول حاجة تقدر تشوف فيه بزاف الأفلام، يعني هادو أفلام حصرية كاينين غير على شاهد. كاين عروض تلفزيونية، كاين les films، حتى les films هادو شابين فاني، كاين فعاليات، كاين مش عارف شا، كاين حتى sport، كاين يعني هادو تاع WWE، فورمولا 1، الدوري السعودي نفسه اللي فيه كريستيانو وبزاف ناس. المهم هذا هو الاشتراك تاع شاهد. ما يعرفش واش معناتها شاهد، يعني فيه بزاف مميزات، ممكن حتى افضل من نتفليكس. اللي ما يفضلش الافلام هذوك تاع الامريكان وكل شيء، بالك حتى افضل من نت. صح، كيفاش راح نشري هذا ال compte اللي فيه كاع هذه المميزات بسعر رخيص بزاف وبلا ما يتسرق مني حتى حاجه؟ على جال كاين بزاف ناس راهم يسرقوا في ال marketplace وفي الفيسبوك وفي وادي الناس. يعني حاجة يعني احسن حاجة تروح عند واحد موثوق احسن من انك تروح عند واحد موش موثوق وموش معروف. ما تروحش عند اي واحد يعني يديروا له publicité، هذوك ال publicité اللي بانوا في الانستغرام ومش عارف، ما تروحش عندهم. روح عند الناس اللي هادرين عليهم، الناس اللي شارين عليهم les clients وكل شيء. نخلي لكم الرابط تاع هذه ال page في الوصف، تدخل ليها. هنا كاين عندك العروض، العرض خاص. هنا كاين العروض تاع شهر ب150,000، 6 شهور ب400,000، و12 شهر ب600. كنت قارن هذه الاسعار مع الاسعار تاع وادي كنيس ولا فيسبوك، اسعار كاع ما تتقارنش، يعني حاجة مليحة من الاخر. راهم دايرين عرض جديد تاع 6 شهور ب400,000، كانت بكري 600,000، والعرض تاع 12 شهر ب600,000. تقدر تلحق العرض قبل ما يخلص. هادو ناس راهم موثوقين، عندهم اكثر من عام راهم يبيعوا في هادو les comptes تاع شاهد، وكل مرة يديروا تجديدات، يعني كل شهر يديروا عروض جديده. يعني قادر هذا العرض بعد شهر تلقاه تمحى من الفيسبوك، تلقاه عرض جديد موراه. يعني كل شهر كاين عروض ملاح ينزلوا في هذه ال page. ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو، وان شاء الله عجبتكم هذه النصيحة اللي من عندي. فايت شهرين نتعامل معاهم وما صارت لي حتى مشاكل. ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hell in her eyes, she wants to put me in a hole. Beautiful liar, holding me, I am unable. Bleeding me dry, she wants to devour my soul. Fuck.